لو عايز تدخل مجال الديف اوبس عليك ان انت تتخلى عن حاجتين. اول حاجة الفلوس اللي هتاخدها بالعملة الصعبة اللي هي مرتبات عالية جدا اعلى من اي تخصص اخر في مجال الاي تي، والنقطة التانية هو ان انت هتشتغل ريموت. طيب انا ليه بقول كده؟ هل لان الديف اوبس مرتباته مش عالية؟ لا، الحمد لله مرتباته كويسة ومطلوب ولا زال في السوق لحد دلوقتي. تاني حاجة ايوه ممكن تشتغل اونلاين مفيش مشكلة، بس الفكرة هنا ان ديف اوبس من المجالات اللي محتاجة شغل كتير قوي وخبرة كبيره قوي في مجالات اخرى قبل ما تقدر ان انت تدخل المجال ده. فلو انت حطيت قدامك ان انت عايز تاخد كورس في شهر او شهرين من غير ما يكون عندك اي خبره مسبقه، وبعدين تفاجئ ان انت بتشتغل في شركات عالميه مالتي ناشونال وبتاخد بالعمله الاجنبيه وبتشتغل ريموت، فهتكون النتيجه ان انت يجيلك احباط وتكره المجال وتبطل سعي. طب اعمل ايه؟ تقرا الاول عن الديف اوبس قبل ما تقرا في الديف اوبس. اقرا الاول عنه، افهم هو ايه بالظبط، افهم بيعمل ايه وما بيعملش ايه، افهم المشاكل اللي بيحاول يحلها. بعد كده ابتدي بص على الرود ماب اللي من خلالها ممكن تدخل المجال ده، وعلى هذا الاساس تشوف هل هو هيعجبك تكمل فيه ولا لا.